السلام عليكم. بارطاجيو خاوتي ال live برك باه نزربو نبداو ونزربو نكملو. محسنة بارطاجيو خاوتي ال live برك. هيا بارطاجيو ال live وكم في 18 برك. بارطاجيو هيا التوفيق، بارطاجي نشتك خالد، بارطاجي بارطاجي. هاي نبداو بسم الله. نبداو جبنا لكم هذا ال jardinière هذو موديل جديد، ها فيه 3 مترات، فيه موديل 2 3 4 5، فيه 5. كاين الموديل هذا المدور راكم تشوفوا فيه صفر، كاين الموديل هذا carré او يتحل هذا موديل carré، كاين هذا اخر جيبو ها هو هذاك اللي والله كاين واحد فوق محلول في ال première فوق خلاص. عرفت كيما ذاك، كيما ذاك هو محلول الفوق. المهم كاين هذا الموديل هذا. كاين الموديل هذا ريشه، كاين القلب هذا. بارطاجيو خاوتي ال live وكم في قليل. كاينه هذه تاع لك الفريشيدير ترك، سلعة ترك حاجة باهية. تاع ترك حاجة مليحة هذه تاع لك فريشيدير. بطة حاجة باهية. كاين الموديل هذا ثاني تاع لك فريشيدير ثاني تركها حاجة مليحة. فيه les couleurs خاوتي، هذو راهم فيهم les couleurs، فيهم بزاف les couleurs. ها هو ال rose اللي تشتيوه، ها باهي. كاين ال jardinière هذه، ها انا جبناها لكم، هاي تتحل هذه فيها 4 ولا. هاي حكم لي تشوف التليفون. les jardinières راهم كاينين les modèles les jardinières خاوتي. هذه مزال ان شاء الله السومه تاعها غدوه ان شاء الله ندير لكم السومه. هذو الاولين، هذو موديل هذا normalement 50,000، هذا موديل جديد هذا normalement 50,000. وغدوه ان شاء الله نكونفيرمي وندير لكم les prix تاعو. هذا راهو كبير، هذا كبير وتحبي تزيدي تركبي فيه واحد اخر يركب فيه قد ما تحبي. موديل باهي، موديل بزاف في الشباب. قلنا جبنا لكم هذه تاع فريشيدير حاجة مليحة style ترك باهية وكلشي. كاين الموديل هذا فيه les couleurs. جبنا لكم الورد اليابس ثاني، ها او كاين منو الورد اليابس، الورد المجفف راهو كاين موجود، ها جبنا لكم منه. صدرة المنتهى الله يبارك فيك. هذا راه كاين، راه نزيدو منه. ال coupe-glace هذه كي ديما كاينه موجودة 55,000 دير، 6 ب55,000 متوفرة. ها هي coupe-glace وردة حاجة مليحة موجودة 6 ب55,000. نروح لكم منا. كاين ال garniture هذه، ها هي ثاني ترك، تتعلق في الكوزينة، style تركي، حاجة باهية وكلشي. ها تاع ترك، حاجة مليحة، الله يبارك ما شاء الله. فيها ثاني les couleurs، فيها les couleurs، كاين الموف، كاينه هذه، كاينه هذه، هذه style تركي باهي ما شاء الله. هذه تتعلق. هذا البريق ثاني هاو كاين style تركي وتاع الترك ثاني، حاجة مليحة باهي، تحط في الكوزينة ديكور، حاجة باهية. هذا ثاني راه فيه les couleurs، يخرجوا مع بعضهم. هذه هكذا. تحبي ديري له هذا ال vase ثاني، هذا هو الراي تاعو couleur. ها تقلشي كوزينتك، ها تقلشيها حوايج ترك ما شاء الله، les couleurs les modèles، والسومه ما تحكيش بربي ان شاء الله، السومه ما شاء الله. ها البريق فيه les couleurs، كل حاجة تديرها ال couleur تاعها. ها عندك ال rose، ها مع ال rose، هاي مع ال rose، ستار. ها الله يبارك ما شاء الله، تخرج روعه. زيت style تركي ما شاء الله. زيت وين نروح لهم؟ كاين هذه رامكا ولا ما نبيليش شنو 6. هذه غدوه ان شاء الله ندير لكم ال prix تاعها. او هذه ثاني كاينه 35,000 ديال هذه 6. هذه 35,000 6. هذو تاع الكوزينة صاي نفوتوهم. ها قل شي كوزينتك مدام، ها ما شاء الله. جبنا لكم كيف تسميوهم هذو، كيف يسميوهم coffre ولا ما عرفتش كيف، mallette. ها كاينه هذو جبناهم لكم. باهيين ما شاء الله، والسومه ثاني بربي ان شاء الله روعه. معك فتح الذي الله يبارك ما شاء الله. porte-cadeaux كالعادة موجودين. هذو خصناهم العيد الأم، عيد المرأة يا أخي، 8 مارس عيد المرأة. Les cadeaux. كل واحد يقلش مرته، واحد مو واحد. المهم احنا ما نسيناكمش، جبناكم porte-cadeaux. هذو spécial المرأة. Porte-cadeaux وكل شي ثاني. وروح جبنا لكم هذه ثاني، هاي هذه. ارواح تشوفهم احسن. بارطاجيو خاوتي live برك بان نكملو نزربو خالص. احكي تشوف. هذو les cadeaux اللي حبيت دير مو، اللي حبيت دير مرتو، كل واحد واش يحبها. كاينين، كاين les modèles، les couleurs، كلشي. السومه ثاني بربي ان شاء الله مليحة. كاينه هذه صغيرة. ها السومه ما تحكيش طول بربي ان شاء الله، سومه هايلة ثاني. نروح لهنا. كاينه هذه هاي تشعل الضوء، هذه ما تبانش دوك في النهار، تشعل الضوء باهية، فيها les couleurs، دير les couleurs. بارطاجيو خاوتي live برك. هذو قلنا فيهم les couleurs، ها نبداوكم منا. الله يبارك. ال prix خاوتي سامحونا اليوم ما درناش، غدوه ان شاء الله ندير لكم les prix، غدوه ان شاء الله ندير لكم les prix في الصورة. المهم كاين cadeaux باهيين، هذو جبناهم للمرأة هكذا باه نتفكروهم، كل واحد يدي cadeau ربي ان شاء الله. les prix خاوتي غدوة. سخفتني خسارة جيت بعيد، الله غالب. les chopes ثاني الله يبارك. هذو les chopes les modèles وانواع. باز هذا les services. جبنا لكم la soupière هذه، ها باهية ثاني ما شاء الله، ها في ال rose، الناس اللي تشتي ال rose غدوة ان شاء الله حنا نصوروها لكم مليح. soupière بها بال support تاعها في ال rose باهية بالبزاف. هذا les services. جبنا لكم porte-manger هذه، ارواحها محسن شوف جبت ال porte-manger. ها وزيد نعاود لكم هذا، ها زيد كاين هذا 6 ب45 ألف، هذا الموديل 6 ب45، 6 ب45 ألف. زيد هذا ب50 ألف بيه بال soucoupe، تاتي 60 ألف. هذا 6 ب50 ألف، 6 ب50. هذا زوج ب25 ألف ب les couleurs، ها زوج ب25 ألف ب les couleurs. جبنا لكم الموديل هذا موس وقطاعة وكشيرة بطاطا بقص série باهية في ال vert. هذه جبناها لكم 3 pièces ثاني، غدوه ان شاء الله ندير لكم les prix. الموديل هذا القرعة هذه ترك وليد تاع ترك، حاجة مليحة. هذه قرعه ترك تاع ولاد، حاجة باهيه. ال porte-manger هذه تاع المرة اللي فات حنا زدنا جبنا منها، اللي جاو ما لقاوهاش هي موجودة. ها 3 pièces هذه 140 ألف 3 pièces. طيب بها بالغطاء هذه 3 pièces، هذه وهذه وصغيرة تاعها ب140 ألف. bonbonnière هذه هاي كاينة 45 ألف 45. طبسي كاطو هذا موجود 50 ألف، هذا ثاني 50 ألف. الميزان أو كاين 55 ألف 55. زيد les services تاع التاي ها كاينين موجودين وكاينين متوفرين. هذه زوج ب25 متوفرة. ال donnette ثانية متوفرة 20,000، donnette 20,000 متوفرة كاينة. القطاعة 30,000 يعني موجودة. وهذا هو كالعادة موجود ب les couleurs. نروح ال porte-manger، ها ال porte-manger هذه، ها موديل هذا فيه الوردة، هذا ماشي كيما الأول، هذا ب35,000 فيه الوردة بصح مرسومة. هذه 35,000 زايدة على الأخرى بالرسمة، الأخرى simple ب25 وهذه ب30. نروح جبنا لكم تفصيلة gamme هذه، هذا ثاني غادي ان شاء الله ندير لكم السومة تاعو موجود، هذا غدوة ان شاء الله. طبسي ال bol تاعو، البولا كاين كلش تاعو، la gamme هذه موجودة كامل، غدوة ان شاء الله ندير لكم les prix. هذو les modèles تاع الطبسي اللي كاين. البولا الزرقاء هاي موجودة 10,000. زيد البولا هذه ال rose هاي موجودة. زيد ام تقوى خلاص دوك خبيك واحد ما كاينش مشكل. هاي البولا هذه موجودة. les jardinières راهم شافوهم، les modèles كاين بزاف، les modèles تاع les jardinières. المهم ها الموديل هذا، هذا ب30,000، هذا او كبير، هذا ما عندي فين متر بدل. المهم jardinière ها حفلة قايمة هنا الله يبارك. les chopes هاو les modèles، دخلنا الموديل هذا جديد، ها chope باهي باهي ما شاء الله. هذا دخلنا موديل جديد، كاين الكبير تاعو، كاين ال moyen، فيه les couleurs les modèles، وهذا صغير chope ما شاء الله يعني باهي. خلي لي porte-manger تاع 35,000، porte-manger ب30,000 اختي، مش 35، 30,000 5 pièces مرسومة هذيك هي 30,000 دير فيها الوردة. les chopes هذو كاينين، هام هذو، هام les chopes هذو. موجودة. روحوا هذو كالعادة 55,000، 55 55. هذو تاع الولاد، ها يعني اللي حاب يقلش بنتو راهو كاين ال cadeau تاعها، bol و طبسي مغرفة، المهم تاع بنات ولاد. هذو les chopes، هذه ثاني تاع بنات، هذو تاع بنات. هذو les bonhommes كاينين تاع 55. الصحن تاع الفخار غدوة ان شاء الله اختي ندير لكم les prix تاعهم. هذو قداه درناهم؟ هذو 45,000، هذو 45,000 هذوك، هذو 45,000. البريق راه موجود ثاني، هذا كاين فيه les modèles. هاي الميكا، هذا بريق وربع فناجل موجود. أصحاب النوتيلا. الورد. جبنا لكم ثاني porte-manger هذه، ها غدوة ان شاء الله les prix. جبنا لكم الموديل هذا ثاني. هل تشوف هذه يا محسن؟ تشوف، هل تشوف porte-manger هذيك تاع تريسيتي؟ جبنا لكم العفوزة، العفسة هذه ما نعرف سكرية ولا bonbonnière ولا يحطوا فيها الحلوى ولا ça dépend. هذه ثاني هاي كاينة. الموديل هذا ها كاين موجود، غدا ان شاء الله نركبوها لكم ونصوروها لكم. هذه ثاني راهي موجودة، وكن حطينا مركب لهم واحدة تشا porte-manger هذه تريسيتي، ها تسخن بالتريسيتي، هذه تمشي بالتريسيتي، ها تسخن. غدوة ان شاء الله نصوروها لكم مليح تشوفها مليح. هذه دير 140,000، 140 porte-manger، ها تسخن بالتريسيتي، ها الكابل تاعها. جبنا لكم القرعة هذو تاع ال vinaigrette ثاني made in تركيا. الجمهورية التركية، ها les modèles، كاين les modèles ها فينيغريت. كاين هذا ال chape تاع الولاد، ها ثاني ترك، حاجة مليحة بال tuyau ترك، حاجة باهية. كاين هكذا، وكاين تاع الخاتم هذا، ها هذا موجودين، ها 15,000 يدير 15,000، هذا 15,000 série تاع القطاعة. غدوة ان شاء الله اختي نديرو لهم les prix، مازلنا اختي ما درنالاش les prix. الموديل هذا هاو راكب باهية. عندك هذا verre ballon موجود، هذه موجودة. هذه اللي خلاصت اللي ما لحقوش بها المرة اللي فاتت راهي موجودة، هذه ها راهي كاينة 3 ب25,000، هذه موجودة. الناس اللي ما داتش رانا جبنا منها، مرحبا بكم خالتي. الملاحة هذه ثاني، ها les modèles هنا، ها عصارة قارص، série موس، مغرفة inox و سيراميك باهية، فيها ثاني les modèles. زيد نروح لهم البلاطوات هذوم كاينين génoise، moule four deux pièces، وحنا زدنا جبنا منه كاين توفر. الطبسي هذا كاين الله يبارك ثاني ما شاء الله كبير، والريشه تاعو كاينه هاي موجودة. طبسي كاطو هاو كاين، كاين هذا صغار وكاينه الكبيرة تاعها. كاين الموديل هذا ثاني، ها جبنا لكم الموديل هذا ثاني، هذا فيه les couleurs، فيه les couleurs خاوتي. كاين الموديل هذا ثاني، هذا فيه les couleurs ويتبدل ال motif تاعو. ها les modèles. كاينين les modèles. ها غندير لكم live اليوم خفيف، وغدوه ان شاء الله حنا نزيدو نكمل لكم، نطلق لكم التصاور تاعهم خير. الناس تحب الفوطوات خير من ال live، على الاقل باه يشوفوا كلشي. زيد محسن، محسن اروح نطلعوا الفوق ترى نعطي لهم les services. الورده وقلنا كاينه موجود. شنو هو؟ صحة. مخدة جبنا لكم الموديلات هذه تاع المخدة. ها باهية. غدو ان شاء الله les prix تاعها. البرم والمرامط هذو هم باينين، هم على بالكم بهم. في توات البرم les modèles. اروح محسن. بس خليك تشوف ال service هذا. كاين الموديل هذا تاع تاي، كاين هذا هاو الموديل الجديد اللي جبناه لكم. زيد نعتلهم هذو من بعد. زيد كمل لي هذو، كمل زيد فسخ لي البلاطو هذا. ايه البلاطو هذا ثاني les services. اللي تحب les services خاوتي تطلع ال première. كذا هام les modèles تاع les services. هتشوف هذاك هنا محسن، هذا موديل جديد قهوة حليب. غادو ان شاء الله ندير لكم les prix تاعهم. فيه les couleurs، شو ال noir تاعو باهي ما شاء الله. هذا service تاع البن هذا باهي ثاني الله يبارك. ها service تاع البن ما شاء الله، بيه بالبريق تاعو. زيد روح تشوف معايا محسن هنا. شوف 12 هذا وشي les services les porte-gâteaux موجودين توفرين. الحوايج خاوتي هذو رانا نعتهم فيهم، راهم في ال premier étage. با غدوة كي تجي وحده ما تقوليش راني ما شفتوش ولا تطلع لل première تلقاه، على خاطر كاينه ناس بزاف ما على بالهمش باللي كاين فوق. عندك البلاطو جديد هذا، ها بلاطو الله يبارك. هذا تاع العرايس هذا، الله يبارك ما شاء الله. فيه les couleurs plateau وفيه les couleurs. كاين هكذا وكاين هكذا. الله يبارك ما شاء الله. زيد porte-gâteaux قلنا هام كاينين، كاين ال quatre، كاين ال trois، كاين هذه تاع الحلوى. service noir هذا، الله يبارك. ما شاء الله. ها جبنا لكم هذا ثاني، ها باهي ثاني ما شاء الله، تباعوا ب6. غدوة ان شاء الله ال prix تاعو. كاين service هذا ثاني، ها في ال noir، باهي بزاف. ال soucoupe تاعو ها باهي، حاجة روعة. زيد محسن. ها الموديل الاخر هذا، العيطة الاخر، هذا الصيحة الاخر، الله يبارك، service روعة. الله يبارك، حاجة شاف، الله يبارك. ها حاجة باهية وتركيا، تاع ترك هذا مش شاشينه، حاجة روعة، يقعد كيما راه، ما يصفار ما يزراق ما طير له ال peinture. ها تاع ترك فيه les couleurs، حاجة ثاني روعة، يقعد كيما راه، هاك يقعد، ما طيرلوش لا صفورة هذه ما والو. الله يبارك ما شاء الله. ها حاجة ترك، حاجة fort. هذا يقعد كيما راه خاوتي، هذا ها ماهوش تاع la Chine ولا حاجة تاع ترك. ها هو البلد المنشئ تركيا، service ما شاء الله، الله يبارك، اللي تديه ماهوش ندامة، يقعد كيما راه. كاينة هذه ما فهمتهاش تاع واش سكرية وش هي هذه، واش يديروا فيها محسن هذه؟ قيلة سكرية هذه. ها تركيا ثاني، ها تخرج مع ال service هذا. ها حاجة ما شاء الله، الله يبارك. زيد الموديل هذا ثاني هاو كاين، هذول نعت فيهم كيما تاع تركيا، حاجة مليحة. جبنا لكم l'affaire هذه، ها الصحونة تاعها، هذا غدوة ان شاء الله ندير لكم les prix تاعهم. الصحونة تاعهم، وهذه ها غدا صباحا بربي ان شاء الله ندير لكم السومة تاعهم، السومة بربي ان شاء الله هايلة ما شاء الله. كبير، حجم كبير هذا، أو أكثر من يدي تاعو صغير، حاجة الله يبارك روعة. زيد محسن وراهم الحوايج الأخرين اللي ما طرحناهمش. المهم خاوتي هذو هما الحوايج اللي لحقنا لهم اليوم، كي العادة الله غالب ديما ما يكفيناش الوقت، تعبوا بزاف الله غالب، سامحونا بزاف بزاف. كاينه ناس بالك ما نقلبلهاش في ال commentaire ولا حاجه، لا غالب ولا غالب نغلبو. هانيتشي محسن نقلب هذا في الباطي ويطيح. روحوا من هنا. الحالة مازالت مش مفروزة طول. مازالت دايرة الله غالب. هذه هاي هذه كدا قلنا نديروها 150، هذه موجودة 150 ألف. 150 150. هذه هاي موجودة 120 ألف. 120. سلام، واش من ولاية؟ ولاية سوق هراس أختي، سوق هراس. هاي موجودة هذه 120 ألف. علاه كي نجي ما نلقاش شي هذا، هذه هي الهضرة اللي كنت نستنى فيها. هلا غالب أختي، هاك شتي بعينك، هذا live. هاو live اليوم، شنو الجمعه، هاو live الجمعه، واني في المحل تاع شعبان للاواني منزل في سوق راس بير يوسف. يا اخي هاو live، ها بث مباشر. ماكش مولفه تلقي الحوايج هذو اختي، على خاطر ما تطلعيش لل première. الحوايج هذو اختي راهم في الطابق الاول، لازم تطلعي الفوق اختي. لتحت خشتي الحوايج هذو حاطينهم من الفوق اختي. ها يا اخي live هذا ماشي صورة ولا قال، هذا راه بث مباشر اختي، رانا نصور لكم واش كاين في الحانوت. واذا غالطه في الحانوت ما نعرف، ça dépend، بالك كي غالطه في الحانوت. المهم كاينه هذه اختي، ها هي قلنا هذه 150,000. باهي، كاينه هذه 120,000، ها هي هذه ثاني 120، 120. هذه 105,000، هذه 120,000. ال soupière noire هاي موجودة 100,000 ديال هذه ال soupière noire. زيت porte-gâteau هذه هاي كاينة، هذه كاينة، وهذه كاينين. service هذا خاوتي ثاني ترك، حاجة باهية بالبزاف. هذا ثاني تاع ترك، حاجة ما شاء الله، الله يبارك. تقول نقعد نصور معاه هذا. باهي بزاف. الطاس تاعو ها، الله يبارك ما شاء الله. الطبابيه وكاينين ال rose، هادو ثلاثة ب240,000. كاين ال rose وكاين الروج 240,000. هذوك راني ما نلحقهمش، ما عنديش منين نفوت باه نصورهم لكم، حالة مسكرة. ها كاينين les modèles. راني جايك. مرحبا بكم خاوتي، المحل تاع شعبان للاواني المنزليه، سوق هراس بير يوسف. اللي ما تعرفش المحل راهو في سوق هراس بير يوسف، طريق الولايه. المحل الاخر خلاص اللي جاي فوق fast-food تاع الباشا، محل deuxième étage. قلنا deuxième étage، تلقاوه برا بلا les commandes صفرا وكحله. هذا كل محل تاعنا شفاو عليها، تلقاوه deuxième étage. راهم كاينين بزاف حوانت في بير يوسف. المحل تاعنا راهو الاخر خلاص، التحتاني خلاص. OK لهادي ديما نجيو نلقاه، نبقى نتفرج في البلاكه شعبان داخل ما كاينش. ربي يحفظك عايشك اختي. المهم كاين ناس بزاف صاري سلام كيماتي، ما على بالهمش بلي كاين طابق الاول، بزاف بزاف مش تي برك اختي، على بالنا بها هذه. رانا وضحنا وقلنا لهم قدام وحده، قلنا لها كاين طابق الاول، الحوايج هذو راهم في الطابق الاول. ها اختي، وهذا live، هذا ماشي فوطوات ولا قالنا كذبوا ولا، ها live اختي. ها اليوم الجمعه هام دايرينكم live. هذو راهم في الطابق الاول اختي. les services les modèles كاين بزاف، ما لحقناش بنصوروهم لكم. كاين حوايج ها والله. شوفوا ال service هذا هاو تاي ثاني موديل باهي تاع تاي، الله يبارك ما شاء الله، تركي ثاني. حاجه باهيه تاع الترك، حاجه ما شاء الله، تقعد كيما راهي هاك، ما تفزد ما تطير ال peinture ما والو. الله يبارك ما شاء الله. service كيما هذا تحفة. هذا تاع التاي، شفتوه؟ هذا راه في الطابق الاول. ها les services راهم في الطابق الاول. هذا service تاي تاع ترك، حاجة مليحه، يقعد كيما راه، ما طيرلو peinture، ما يفزد، ما يتبدل ال couleur تاعو، كيما يقول لك ما يزولو ما يحولو، يقعدوا كيما راه. هذا كاين ثاني الموديل هذا تاع، هذا تاع تاع ما وروح. المهم هذا ثاني ترك، يقعد كيما راك، ما يفزد، ما يروح له والو، ما يزولو ما يحولو. كاين هكذا ستة والطاس تاعهم، الله يبارك، حاجة غاطيتش. هاك شاكي داير، شاكي داير، شه الله يبارك ما شاء الله. ها تاع ترك حاجة مليحة. قال لك جيب لنا تاع ترك، جبنا لهم حوايج ترك. قال لك حوايج la Chine ما كان له، ها رانا جبنا لكم حوايج ترك. ها الله يبارك، باهيين بالبزاف. روح زيد شوف هذا. هذا ثاني ترك، حاجة مليحة. أم تقوى أيام. شوفي الله يبارك فين داير. يهبل. جبناكم الفاز هذا. ها شوفي الله يبارك. ها هذا كبير عملاق، vase الله يبارك ما شاء الله، هايل رائع. كاين فيه les modèles و les couleurs. حنا رانا جبدنا لكم حبه حبه نعطيكم برك. هذا ثاني فيه les couleurs من جاي كمحسن. كاينه هذه ثاني، هاي موجودة فيها les couleurs خاوتي. les prix غدوه ان شاء الله خاوتي، les prix غدا صباحا بربي ان شاء الله. ريحان الله يبارك، يبارك فيك. ها شوف الله يبارك ما شاء الله، vase باهي، service باهي، ترك، حاجة روعة. جبنا لكم pétrin هذه، ها فرنساوية ثاني تاع فرنسا، ها pétrin تاع فرنسا الله يبارك ثاني. ها غدوة ان شاء الله ندير لكم السومة تاعها. نشوف هذا كي داير ثاني الله يبارك. هذو خاوتي راهو يقعدوا هاك، هذه ما تفسدش ما طيرش، هذه ما تفسد، تقعد كيما راه هاك، حاجة مليحة تاع الترك، حاجة روعه. هذا الله يبارك ما شاء الله، عنده هذا هكذا وعنده service تاع تي تاعو، شو كي داير، شو الله يبارك. ها service ما شاء الله، كي تشوفي قدامك هكذا تقنعي باللي service باهي صح. style باهي صغير، ها تاي باهي صح ما شاء الله. زيد كش ما ركبتها. les vases هادو، ها هو العفسة هادي ثاني، ها زاد ركبتنا وحده. المهم خاوتي وكاين حوايج بزاف مازلنا ما لحقناش ليهم، حنا عدناكم واش كاين، وعدناكم ديما كل جمعه live، رانا درناكم live. مازال غدوه ان شاء الله السلعة نزيدو نصوروها ونبارطاجيوها لكم ب les prix اكيد، ب les prix بربي ان شاء الله، في تقدر لها الناس الكل بربي ان شاء الله، prix باهيه. والحانوت معروف بالحاجة هذه، الناس اللي زارت الحانوت راهي تعرف السومه تاعنا بلا ما نقولوا لهم حنا، يعني الناس اللي تحكم السومه، الناس اللي تحكم عليها، مش انا اللي نقول لكم سومه عندي مليحة ولا مش مليحة، بصح الناس اللي تحكم، الناس دور تشوف سومي اختي، دوري الحوانت وما كاينش مشكل بربي ان شاء الله سومه مليحة، والشي اللي نقدروا عليه نديروه، حاجة اللي بيدينا بربي ان شاء الله نديروها، حاجة اللي ما نقدروهاش الله غالب. هذو les services حنا عاودنا نعتهم لكم كالعادة. زيد جبنا لهم la soupière هذه، ها مازلنا ما ركبناها، la soupière هذه مازال ما طرحوهاش. المهم موجودة soupière، هاي غدوة ان شاء الله السومة. طولنا عليكم خاوتي، نقول لكم تصبحوا بخير. غدوة ان شاء الله رانا نزيدو نبارطاجيو لكم حوايج باهيين كي العادة. سامحونا طولنا عليكم خاوتي، واللي غلطنا معاه يسمح لنا، ومرحبا بكم. الحانوت تعرفوه، دار داركم، مرحبا بالجميع. ليلة سعيدة خوتي، وغدوة إن شاء الله.